اللهم صل على النبي. يا حلاوة الليمون المعصفر الفلاحي. أنا النهاردة مش جاي أعمل لكم وصفة أكل، النهاردة أعمل لكم الأهم من وصفة الأكل، النهاردة أعمل لكم كل أنواع المخلل الموجودة بقى. هنبدأ بالزيتون، واكتبوا ورايا عشان محدش هيقول لك الكلام ده. هنشق الزيتونة من جنب واحد بالشكل ده، وهننزل عليهم بحبة البركة بقى. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. وهننزل بنطرة ملح أبيض بقى. اللهم صل على النبي. وهننزل بسرسوب خل وسرسوب زيت، وهنخلط الميكس ده كله مع بعض. اللهم صل على النبي. الريحة ايه يا ولا يا ولا. وهنعبي الزيتون في برطمانات الازاز، ودي للناس اللي بتحب الشطة. وهننزل بمية المخلل، ولو مش عارفينها هكتبها لكم في الكومنتات. تسيبوه بقى اسبوع ولا اتنين، كل ما بيقعد اكتر بيبقى حلو. خلصنا بقى الزيتون، هنخش على الليمون. اهم حاجه تصلوا على النبي وكملوا معايا الفيديو للاخر. نجيب الليمون في الميه السخنه عشان ياخد الغلوه الحلوه. على ما الليمون يغلي هنعمل مخلل البصل بقى. هنجيب حله فيها ميه وملح وخل. اهم حاجه البصل يكون ننات ويكون قد بعض. هنعبيه في البرطمانات ونحط عليه الميه بتاعته. اللهم صل على النبي. وبكده خلصنا مخلل البصل. يلا بقى نبص على الليمون. اللهم صل على النبي. هننزل بشويه من العصفر بقى. اللهم صل على النبي. هننزل بحبة البركة السودا بقى، ونطرة ملح أبيض بقى. اللهم صل على النبي. وهننزل بقى معلقتين من شطة الهريسة، كوباية مية بقى من سلق الليمون. بسم الله ما شاء الله. هنجيبه في الصينية عشان مش عارفين نقلبه. اللهم صل على النبي. يا حلاوة الليمون المعصفر الفلاحي. اعملوه في البيت بالطريقه دي وعلى ضمانتي. ويلا بقى نخلل الخيار. هنعمل خيار المخلل بقى واحنا قاعدين عشان نتعب. الخيار ده بتاع المخلل لازم يبقى صغير، ولو كبير قطع نصين. ودي كانت وصفتنا النهارده، شويه مخليات على قد الايد بقى. سلام بقى.